طيب هو بيقول لي مثلا عندي two bodies of masses 11.4 and 26.6 kilograms connected by a light string in light inextensible string. فأنا الشكل عندي اللي هو قريب جدا من الوضع دوت، إن أنا عندي pulley وعندي في string. السترنج دوت بيكون لافف حوالين البولي بالشكل ده. عندي two bodies، واحد 11.4 كيلو جرام، والتاني ب 26.6 كيلو جرام. في هنا بوينت. وبعدين بيقول لي السترنج ده كله على بعضه اللينس بتاعه ب 25 سنتيمتر passing over a smooth pulley. When the system was released from rest, the heavier body was next to the pulley. الهيفير body دوت اللي هو 26.6 دوت كان موجود عند البولي هنا، وطبعا هيبتدي ان هو ينزل، والبادي دوت هيبتدي ان هو يطلع. determines the speed of the lighter body when it reach the pulley، لما توصل للبولي. يبقى معنى كده ان السيستم هيمشي قد ايه؟ هيمشي 25 سنتيمتر كلهم، لان هو البولي من السترنج من اوله لاخره 25، يبقى هو دوت كان تحت، وبعدين هيمشي الطول بتاع السترنج كله تقريبا في ما عدا الحته بس اللي هي الزياده اللي هي بتاعت البولي، فهو تقريبا هيمشي كله. فانا هعمل الايكويشن بتاعت الموشن بالنسبه للبادي الاولاني. انا عارف ان السم اوف فورسز المفروض ان هي ايكوال ام في اي. فلو مسكت البادي الاولاني فالمفروض ان احنا عارفين ان السم بتاعت الفورسز اللي بتأثر عليه هو التنشن بتاع السترنج لفوق، والويت بتاعه لتحت اللي هو 11.4 تايمز جي اللي هي 9.8. يبقى دوت كده تاني الفورسز اللي بتأثر عليه في التنشن فوق، وفي ام جي بتاعته اللي هي 11.4 جي بتأثر لتحت. فدي كده الفورسز بتاعتي ايكوال الماس بتاعته في الاكسلريشن. يبقى كده انا حطيت اهو الماس في الاكسلريشن. كده الايكويشن خلاص اتظبطت الاولانيه. نمسك بقى الايكويشن بتاعت البادي التاني. في تنشن برضو لفوق، في الويت بتاعه اللي هو 26.6 كيلو جرام في جي لتحت. فهيبقى اللي تحت بقى عشان خاطر الاكسلريشن هنا هي اللي بتأثر، او هي في نفس الدايركشن بتاع الويت، فيبقى الاكسلريشن هي اللي لتحت. فديت كده هتبقى 26.6 تايمز الجي اللي هي 9.8 ماينس التي. كل دوت هيكون ايكوال الماس في الاكسلريشن اللي هي 26.6 في الاكسلريشن A. انا عايز اعرف الاكسلريشن بكام. فكل اللي انا هعمله ان انا همسك التو ايكويشنز دول هعمل لهم ادنج لبعض. فلما اعمل لهم ادنج لبعض التنشن والتنشن هيروحوا مع بعض. هنحسب الجزء اللي فاضل دوت، فهيبقى 26.6 times 9.8 minus 11.4. فديت هتطلع. فكده الليفت هاند سايد هيبقى عبارة عن 148.96 equal الرايت هاند سايد اللي هو لما نجمع دول هيدينا 38A. يبقى كده الاكسلريشن هتبقى equal. هنودي 38 بالديفايدد، فهتطلع ب 3.92 كده متر بير سكند سكوير. طيب احنا عايزين نعرف بقى اللي فاضل لنا نعرفه هو الفيلوسيتي لما هي تخبط فوق. انا ما عنديش تايم ومش عايزه، فانا ممكن اشتغل بالايكويشن التالتة ان v final power 2 equal v initial power 2 plus 2 ad، او طبعا ساعات بنسميهم يو في، والديستانس ممكن تتسمى s او whatever يعني من الاسامي. فده هتبقى 0 plus 2 الاكسلريشن اللي هي 3.92 times الديستانس اللي هي 25 سنتيمتر
فهتبقى 0.25 كده بقت بالمتر، فكده هتبقى equal. هنعمل بقى سكوير روت للانسر اللي هيطلع لنا، فهتطلع ب 1.4 متر بير سكند. دي كده ال V final نفسها. ولو انا عايز الانسر يبقى بالسنتيمتر بير سكند، فانا هعمل دوت ملتبلاي 100، يبقى كده ال V final هتطلع 140 سنتيمتر بير سكند.